S. ورمزي A N. اليوم جينا نهضروا على 14 février. Saint-Valentin، عيد الحب. C'est que ما تقدرش تكون romantique في بلاد فيها الشمه. انا c'est que normal يحاولوا واحد الناس اللي يقول لك انا ما عنديش علاقة كاع مع Saint-Valentin وما عنديش علاقة كاع مع عيد الحب. Mais كاين ناس طايحين خشان وحاجه كبيرة وكاع ما يحلبوش، mais في la réalité هما هكا. اه. لا، سلام سلام سي رمزي، صباح الخير، لاباس؟ رايح تحشك، الله يعزك، صباح الخير، لاباس؟ لا لا لا، سؤال عليك سؤال. والله غير احمد. الحمد لله ربي، وانت لاباس؟ الحمد لله. كاش جديد صاحبي؟ شاب يكون جديد يا خويا، ها هبلونا بهذاك اسمه بهذاك بعيد الحب ولا الحب ولا مش عارف. ايه، عيد الحب، Saint-Valentin. Saint-Valentin. سمعت بيه يا خويا، سمعت بيه صاحبي. تكون في علمك انا مرتي في عيد الحب باه ما تكسرليش راسي وتضل تقول لي cadeau وما على باليش، البارح ديتها لدارهم صاحبي. رجله. ديتها رجله. لدارهم والتليفون طافي باه كي ندخل للدار نريح نتهنى منها شوية صاحبي. واعر انت، واعر انت، قدوة تاعي. نعطيك تاليه، نعطيك تاليه. واه. خطره عيطت لي المراة وانا متجمع مع صحابي، شي دارت؟ répondit عليها، قلت لها الو، واه كي نجي للدار سمو كيتواجدي المحامي. بصح علاه المحامي صاحبي؟ بات تغسل لك الريك ولا تدلك لك الريك ولا واش؟ او نغسل الماعن بالمبارح. اوه صاحبي، راجل راجل، مبروك عليا في لا، لا، لا. اوه سيد الرجال اللي يعاون مرتو صاحبي، سيد الرجال اللي يعاون. سيد الرجال تمشي كل يوم. روح حبيبتي، فالنتين راه قريب، ما تنساش جيبي لي cadeau. لا، انا ثاني نجيب لك cadeau، خميت. قولي لي شحال الساعة؟ صبري شوف، صبري شوف شحال الساعة. ايه، راهي 4:30 تاع الصباح يا جدك. انا سيدي قلت لك الوقت يفوت بالخف، surtout كي رانا مع بعض. ايا استني، انا صباح مبكر. ايا غدوة ان شاء الله. ايا bye. نعشق فيك يا دلالي، عليك انت ال risque عمري، نعلبو ماضي ماضي ماضي، ال risque عمري نعلبو ماضي. هذا خالص اليوم الفالنتاين، جبت لي cadeau؟ هو انا عمري ننسى لك cadeau. وين راه ال cadeau تاعك؟ ننسى الله لبسها تاع عمو وتاع بي وتاع فاميلتي، وننسى الله لبسها تاعي، ما ننسى البالون. انت حلابه. ها؟ انت حلابه. معليش عمري، انا جاتي حلاب كلشي يا مرا. وين راه ال cadeau تاعي الخامس؟ ال cadeau تاعك؟ واه. Surprise، imagine تي جبت لك. وين راه ال cadeau تاعي؟ ها موراي يدي مقطوعة. انت كيفاش خاطر تاع فضة ولا سلسلة تاع الذهب ولا صاحبي؟ ديري بالي. واش هي عمري تخلعني؟ ايه حيطلع لي حمان هذه كيحسن البيطانه ديالها، علاك تشوف فيا انا خانزه؟ لا حاجة. الحباب، وفي la fin تاع la vidéo بغيت نقول لكم حنا الشعب الجزائري اللي يهدي لخطيبته cadeau ولا اللي يهدي لمرتو cadeau تبانو حاجة طايحة، ولا اللي يقول لمرتو نبغيك ولا خطيبته نبغيك تبانو حاجة طايحة. Mais non، c'est que راهي تزيد في المحبة وتزيد باش نقووا العلاقات تاعنا. و même Saint-Valentin نعطيكم معلومة برك باللي ماشي شرط راجل يهدي لخطيبته ولا حبيبته ولا صاحبته ولا فامي ولا اي واحدة ترتبط على علاقة حب ما بيناتهم تمد لها cadeau ولا تمد لها cadeau. قادر الهدية تمدها لامك، لبويك، لخوك، فاميلتك، لاي واحد ولا صاحبك، حتى لو كان صاحبك. ربي يكسر قلة العسل ما بيناتنا وما بين المحبة الجزائريين والدول العربية. كان معكم رمزي AR. محمد MS، وكيما العادة الحباب لحقنا الله في انتهاء الفيديو، وما تنساوش بارطاجوا la vidéo وديروا لنا j'aime في la page Facebook و abonnez تاني la chaîne YouTube. وكيما العادة انا نقول لكم يعيطوا لي سبيطار، سلام. يعيطوا لي سبيطار، سلام. في بلدنا.